البارتي ديالنا هي l'effet contant. L'effet contant. En éclairant un bloc de graphite avec un faisceau de rayon X monochromatique dans longueur d'onde lambda et en observant le spectre des radiations diffusées sous un angle θ. قالك السي غنشدو هنا واحد البلوك دو غرافيت، ها هو الغرافيت، وغادي نضربوه بدي غايون اكس. وما هذا دي غايون اكس، هنا عندنا فون دو كوليماتور، هذا هو غير باش نعزلو ديك لي غايون، كنرسلو هنايا باش كيدخل بواحد لو ترو صغير باش يعطينا دي غايون اللي هما صغار. المهم هادوك الغايون، هاد لي غايون اكس عندهم واحد لا لونغور دوند لامدا هي كتساوي 0.71 انشتروم. المهم فاش غادي يدخل هاد الغايون غادي يخرج من هنا، اش غيدير هاد الغايون؟ غادي يضرب لينا هاد الغرافيت، غنكونوا حنا دايرين واحد ديتيكتور هنايا غادي يديتيكتي لنا هاد لي غايون ديفيزي اللي نحافوا على المسار ديالهم. غادي نديتيكتيو هنا واحد سبيكتر ديال لا ليميير، مثلا مصيفطين حنا هاد لا لونغور دوند عندها لامدا، فاش غادي يديفيزا هذاك، فاش غيديفيزا غنقول بلاتي ما غنقولوش القضيه ديال الديفيزا، لحقاش هما اصلا بالضبط ما عرفوش بلي هاد لي غايون اكس راه طالت ليهم غير واحد لا ديفيزيون. المهم هنا الديتيكتور ديتيكتا ليهم هنا بزاف ديال لي غايون عندهم واحد الاطوال الموجات مختلفين بدي لونغور هنا بواحد كنربطوها هنا بواحد لا لونغور دوند تيتا ولا في ولا. المهم هنا عندك واحد لا لونغور دوند، عندك هنا غادي يلقاو الاشعاع، هنا غيلقاو الاشعاع اللي عنده لامدا بريم، وهاد لونغل هاياه راه هي لونغل اللي بين هاد الاشعاع اللي غادي في هاد الاتجاه، يعني لامدا ولامدا بريم. ملي السي Contant découvrit en 1923 le spectre indiqué à la figure 1.6 et figure 1.6b. المهم ملي دار لينا كونطون، دار لينا هاد التجربه هيها، اشنو لقى السي لقى لنا هاد لو سبيكتر هو عباره عن لانتونسيتي ديال لا لوميير ديال داك لا لوميير ديفيزي مع لا لونغور دوند اللي لقاها في داك لو ديتيكتور. هنايا في لونغل دو ديفيزيون زيرو، هنا لقى دي غايون اللي هما ما منحرفينش، وعندهم واحد لا لونغور دوند نفس لا لونغور دوند هادي ديال لي غايون اكس اللي ضربنا بها، هي هادي راتم هي هادي، يعني ما ديفيزاش هذاك الغايون. جا عاود تاني في نفس داك الديتيكتور لقى واحد الغايون جديد، لقى داك الغايون القديم اللي هو لامدا، ولقى غايون جديد اللي عنده واحد لا لونغور دوند لامدا بريم. ملي جا السي دار لا لونغور المهم دار لا لونغ هنا هاد دلتا لامدا راه هي لامدا بريم ناقص لامدا، هي لا ديفيرونس ديال هذاك الغايون اللي ظهر ليهم جديد مع الغايون القديم، و لونغل دو ديفيزيون لقاها هي 45 درجه. هنا كذلك جا السي، هذا هو الغايون ديال لامدا، هنا كاينه لامدا ديال هذا هو الغايون ديال لي غايون اكس اللي رسلنا اللي ضربنا بها هذاك الجسم ديال الغرافيت. هنا لامدا اخرى جديده، لامدا بريم جديده عندها واحد لا لونغور دوند اخرى، لقى السي بلا لونغل دو ديفيزيون هي 90. جا السي هنايا نفس التجربه عاوتاني في داك لو سبيكتر، هنا واحد لا لونغور دوند اللي هي جديده، ها هي بالضبط 75 بيكو متر، حتى هي لا ديفيرونس هنا بين هاد لامدا بريم ناقص لامدا لقاها، ولقى ديك لونغل دو ديفيزيون هي 135. دابا المشكل اشنا هو؟ ها المشكل هو هذا اللي غنتريتيو. Selon la théorie classique, les électrons soumis au champ électrique oscillant de l'onde incidente se mettent à vibrer en synchronisme avec ce champ. قالك السي هادوك لي زيليكترون اللي كاينين في هاد الغرافيت ملي كنضربوهم بهاد لو شون الكتريك
ملي كنضربهم بهاد لو شون الكتريك كيبداو يفيبريو هاد لي زيليكترون كيبداو يفيبريو بنفس الفريكونس ديال هادوك لي رايون اكس. Par suite de cette vibration forcée, ils rayonnent à leur tour de la lumière de même fréquence. قال لك السي ملي غنضربوا هاد لي زيليكترون بهاد لي رايون اكس غادي يبداو لي زيليكترون يبداو فيبريو بنفس الفريكونس وغادي يبعثوا لنا دي رايون بالنيت بنفس هاد الفريكونس. هادشي لا تيوري كلاسيك، هادشي هو النظريه الكلاسيكيه. L'origine de la raille non déplacée est donc claire. داك لو رايون اللي ما ديفيزاش، يعني ما نحافش على المسار ديالو، واضح باين لينا. هذيك كتعني عطينا دوك لي زيليكترون، عطيناهم واحد، ضربناهم بدي رايون اللي عندهم واحد لا لونغور دوند لامدا، وعطانا هذاك لي زيليكترون فيبرا، وعطانا دي رايون نيت اللي عندهم لامدا. هذه واضحه. مي l'origine de la raille déplacée reste obscure. ولكن هادوك لي لامدا بريم اللي ظهروا لينا ما عرفوش منين جاو. هادوك اللي ما عرفوش منين جاو، هما ضربوهم بدي غايون اكس عندهم لامدا، ما عرفوش علاش بالضبط ظهروا ليهم دي غايون اخرين عندهم لامدا بريم. يقدر مثلا هما كون ضربوا بشي لون، مثلا ضربوا بواحد اللون مثلا ماشي الغايون اكس، ضربوا مثلا بواحد اللون احمر، فاش غادي يجيو داك لو سبيكتر غادي يلقاو اللون الاحمر راه كاين، ولكن غيلقاو الوان اخرين، يلقاو الزراق الصفار البرتقالي، غيلقاو هاد الالوان. هاد الالوان الاخرين اللي من غير هاد الاحمر هادو هما اللي طرحوا عليهم السؤال، قالوا علاش منين جاونا هادوك الالوان، علاش. La théorie des photons d'Einstein ont fourni une interprétation particulièrement simple, ainsi que Quentin l'a lui-même montré. Suivant cette théorie, la diffusion est considérée comme résultant des chocs de chaque photon avec un électron libre de graphite. جا اينشتاين انطلاقا ملي اكتشف لنا اينشتاين بلا دوك لي غايون راه عندهم واحد لاسبي كوربوسكولار، عندهم واحد الطبيعه ماديه. قال لك السي بلا كيوقع لينا غير واحد التصادم بين هذوك الفوطونات ديال الغايون، كيوقع بين واحد التصادم بيناتهم وبين لي زيليكترون. هذا هو التفسير اللي عطى اينشتاين. Au cours de la collision, l'électron est projeté dans une certaine direction, faisant un angle phi avec la direction des photons incidents d'énergie E كتساوي اشني. نشوفوا بلاتي نشوفوا الشكل، ها هو عندك السي، ها هو الفوطون جاي هنايا، جاي هنا كاين الالكترون. فاش غادي يضرب هاد الفوطون، ها هو فاش غادي يضرب الالكترون، الفوطون غادي ينحرف، غادي يمشي في هاد الملحة، وكذلك الالكترون كان زاكي غادي يتحرك في هاد الملحة. زيد السي، هاد الفوطون ملي كان جاي بواحد الانرجي او كتساوي اش نو، emportant avec lui une certaine énergie cinétique T et impulsion PA, tandis que le photon dévié par le choc continue sa course avec l'énergie restante qui résulte de la loi de conservation de l'énergie. نشرحو دابا. الفوطون جاي هنا بواحد الانرجي او كتساوي اشني، جاي ملي غيضرب لنا الالكترون غادي ينحرف في هاد الملحة، والفوطون غادي يمشي في هاد الملحة. الا جينا ندويو على لا كونسيرفاسيون دو لينيرجي، هنا لينيرجي راه كتنحافظ. ملي هاد الالكترون هاد الفوطون ضرب ليا الالكترون، ضربو وتحرك داك الالكترون، يعني ان هاد الفوطون عطى الالكترون واحد لينيرجي سينيتيك، دونك غيولي يتحرك ليا الالكترون بواحد لينيرجي سينيتيك. اذا هاد اشني نقصات منها واحد لينيرجي، وداك الشيء اللي شاط هو هادشي، هو اللي شاط ليه ديال الانرجي هو هذا هو. وبما ان الانرجي نقصات ديال هاد الفوطون،
يعني ملي نقصات لينيرجي هادشي اش كيعني؟ كيعني بان الفريكونس نقص. بما ان او كتساوي اش نوي يعني اش كونستانت ني نقصات، اذا غادي يتغير الفريكونس، غادي تغير لامدا، اذا غيظهر عندي واحد اللون جديد. هذا هو التفسير ديال دوك الالوان الجداد اللي ظهروا لنا في لو سبيكتر. دابا